يا الحوت يا عمي عند الموجة عالية، يا خوفي تموت يا واحد عالية، يا خوفي تموت يا واحد عالية. وحبيبي وليلو شافوني الناس والو، شافوني معاها في خنشلة راهم قالوا يا ناس ما فهموا والو. الناس ما فهموا والو، كيفي سيفي يعمل كيفي سيفي. شافوني معاها في بيتنا راهم قالوا الزولة في اللون نيت ما يسمع. C'était الشاب عليلو، شافوني معاها في تبسة في خنشلة في باتنا راهم قالوا. Très très belle chanson. Allez, pour cette كنت راح ندير une vidéo على ال football وكان ثاني un autre sujet، mais قبيل شفت واحد l'annonce، وهاد les annonces هادو كثروا بزاف sur les réseaux sociaux، وعلى هذا انا قررت باش نزيد نوله الناس على les réseaux sociaux اللي ما يبقاوش الناس يتكلحوا à chaque fois كيشوفوا حاجة publiée sur les réseaux sociaux، que ce soit sur Facebook. ولا في يوتيوب ولا في تيليجرام ولا منا، parce que راهو بزاف الناس اللي تكلحوا بزاف بزاف بزاف. Surtout دركا كانت واحد الظاهرة صرات، واحد يحوس باش يتزوج ويكتب annonce sur فيسبوك، يعني vraiment c'est n'importe quoi n'importe quoi. على حساب السيد هذا اللي يحب يتزوج ويكتب sur فيسبوك، ما عندوش كما قلت لكم بنات عمو، ما عندوش بنات خالته، ما عندوش جيرانو، ما عندوش الناس اللي فاميلتو اللي بحذاه، ما عندوش في la ville هذيك اللي يسكن فيها، ما عندوش، ويحوس على طفله من تبسه. هو من عنابه ويحوس على طفله من تبسه، ولا هو من تبسه ويحوس على طفله من وهران، وواحد من وهران يحوس عليها من سكيكدا. Donc هذو مشكوك فيهم يا ناس، مشكوك في امرهم. Tout d'abord لازمكم تخموا الساعة كيفاش السيد يخلي par exemple يسكن في سكيكدا، يخلي la famille تاعو، ها ما كانش نساء في la famille تاعو، ولدو الى الرجال، هذا ما كان نساء ما كانش، d'accord. عنده خيان وما تزوجوش، ما عندهمش خواتاتهم، نساهم ما عندهمش خواتاتهم، ما عندهمش، c'est-à-dire la famille كاملة ما فيهاش نساء باش يتزوج. معليش نفرضوا ما كانش. الحومه اللي يسكن فيها خالية ما فيهاش البنات، خلاص خلاص ما كان والو، rien du tout، لا جيران لا والو، ما كانش. هيا نفرضوا سيدي ما كانش. كيف اسمه، وين يخدم؟ ما عندوش بنات يخدموا معاه، ما كانش، والو rien zéro، يخدم غير مع الرجال. روح اسيدي معليش ما كانش مشكل. كي يركب في بوس ولا يركب في الكيران ولا يركب في الطيارة ولا يركب في je sais pas ولا في train ولا منا، ما كانش البنات، ما كانش النساء، ما تعجبو حتى وحده اللي راكبه تما. كي يشوفها قال بنتي راني نحب نخطبك، نشوف نجي لماليك ولا كان ولا منها، ما كانش. هيا روح ما كانش اسيدي معليش. البلاد هذيك سكيكدا كاملة، سكيكدا la ville كاملة ما فيهاش البنات، ولا وهران ولا تبسه ولا خنشله ولا باتنا، ما كانش النساء. لازم من ثم هو يسكن في هذيك البلاصة هذيك كيما نقولوا حنا في باتنا، ويحوس على وحده من تمراست، يا اخي هكذا ما كانش البنات عنده، ما كان لازم يروح لتمراست. Donc السيد هذا يحوس يبعد، مشكوك في امره، مادام يحب يبعد مشكوك في امره. Donc ردوا بالكم يا ناس من هذا les كيف اسمهم هذا المطالب هذو اللي تجي على كيف اسمه شبكة التواصل الاجتماعي. C'est pas vraiment facile، ردوا بالكم بزاف الناس اللي تكلحوا. زيد حاجة اخرى دركا ولا ظاهره اخرى، راني نحوس على خدامه، عمرهم ما يحوسوا على خدام jamais، كاملين يحوسوا على وحده خدامه. واللي كيما قال واحد حابة تخدم تتصل به، وين تتصل به؟ ما كانش adresse، ما كانش كيف اسمه، ما كانش مقر تاع العمل ولا non ما كانش. تتصل به في ال privé ولا تعيط له sur numéro téléphone portable. Voilà شوفوا يعني كيفاش. Donc انا نقول لكم يا بنات ردوا بالكم. انا شفت واحد البنات مساكن، الله يهديكم برك، والله الله يهديكم يا البنات. وين جهة هذا؟ وين جهة بالضبط؟ وين تسكن؟ Mais est-ce que يا مدام ولا يا بنتي انتيا ولا يا اختي، ربي يهديك. وهكذا بعد الانسان اللي يحب، حنا نعرفوا l'entreprise نعرفوا واحد كيحب عنده شركة، عنده شركة السيد هذا، normalement كاينه نتاع الشباب ولا جهة الناس تسجل في الخدمة نتاعهم، نتاع l'emploi، يروح قال ولدي voilà انا عندي entreprise، ماذا بيا نحوس على يد العاملة 40 ولا 30 ولا وحده ولا زوج ولا 10 ولا منها، وهو يعطي له. كاينين الناس اللي دايروا les demandes راهم يستناو، ما كانش ما يحبش يعقب على هذه نتاع. Normalement c'est obligatoire que ce soit pour ال secteur public ولا ال secteur privé، c'est obligatoire parce que الناس عندهم des cartes مدايرين ويستناو. Donc لازم يروح كيف اسمه نتاع الشباب ولا نتاع منا، هما يبعثوا لهم الناس. هذه وحده باش كي تجي عن طريقه نظامية. هاي خلينا ما راحش لهذا. Eh bien اذا عنده شركة ولا مدير تاع entreprise ولا مدير تاع projet ولا منا، يروح كاش عنده في كل بلاصة كاين الصحفيين، كاين الصحفيين قال ولدي دير لي la plaque ال placard تاع la publicité هذه، نحوس على ما عرف قداش نعمل. ولا نحوس على عامله تخدم tel tel، هاو les conditions، هاو منا الشروط لازم تكون عندها je sais pas quoi، عندها هذيك، عندها الاخر، مستوى كذا، عندها كذا. هذا هو اللي احنا نعرفوا ال recrutement، هذا هو ال recrutement، يجي كيما هكا. mais روحي لي ال privé كيما قالت لي ذوك النهارات وحده، يعني يعطيك الصحة يا الاخت، هذيك النهارات وحده ولا غير جاوبت يعني جواب نتاع يعني عقال، قلت لي علاه اخويا نروح له ال privé؟ راني راح نشري من عنده الكوكايين ولا نبيع له الكوكايين؟ يعني باش تشوفوا يا ناس باللي راهو تمسخير في التمسخير. والغريب في الامر هو مازالوا البنات مساكن، هما انا ما نلومهمش، البنات مساكن ولا النساء هذو محتاجين دراهم، محتاجين يحوسوا يخدموا. mais تروحي توصلي روحك يا بنتي ولا يا اختي ولا يا مدام، تروحي توصلي روحك يصيرولك مشاكل على جال الدراهم، ينعل والديهم دراهم، ينعل والديهم دراهم. باش نتفاهموا، عندكم دولة عطات لكم الدراهم في كيف اسمه، الناس اللي ماهمش خدامين يعطيوكم كيف اسمه هذه اللي يعيطوا لها هما chômage، وهي ماهيش chômage، هذيك تسجلوا فيها. هذه وحده. ثانيا، الناس اللي ما عندهمش يقدروا يروحوا كيف اسمه la DAS، ها تشوفكم تطلبوا لقاء مع l'assistante sociale وتفهموها في الوضعية نتاعكم: انا راني عندي tant، راني مطلقه، راني عندي هذيك، عندي هذيك. هما عندهم اعانات، عندهم اعانات يعاونوكم. تروحوا تشوفوا les agences de l'emploi هادو، oui، بصح تروحي تشوفي مراة par exemple، ما على باليش، مراة عندها مخبزه ولا عندها je sais pas، عندها تبيع ال produits cosmétiques، ولا هي مراة تشوفي فيها راكي حله، هي تحطي لها une demande وقال لها madame voilà، كش تحتاجي ولا حاجه، ها هو، ولا ما تعرفي ناس ولا منا، d'accord. mais يجيك واحد يكتب لك في الفيسبوك ويحط لك un pseudonyme، ماهوش حتى اسمه الحقيقي، ويحط لك un numéro téléphone ويقول لك روحي لل privé. والله غير ربي يهديكم يا البنات، والله غير ربي يهديكم. انا نقول لكم ما توصلوش رواحكم للمشاكل، ما توصلوش رواحكم للتبهديلات. هاد الناس هادو الله يسهل عليهم. انا نقول لكم الحق، انا je vais proposer ça ان شاء الله للشرطه، je vais la proposer للشرطة ان شاء الله، و je vais la proposer ثاني la gendarmerie في الدواور، الناس اللي ما عندهمش la police، نقول لهم انتم عندكم بنات، vous avez des femmes معاكم يخدموا معاكم، dès que تشوفوا une annonce كيما هكذا عيطوا لهم، شوفوا جيبوا شرطية ولا دركيه، تعيط لهم بالتليفون وتقول لهم باللي راني نحتاج نخدم، وتبعوا القضيه، وروحي، وهي تروح وهو يتبعوها ويشوفوها واش راح دير، باش الناس كيما هذو لازمهم يحبسوا، لازمهم يتحكموا ويتبهدلوا ويروحوا للحبس باش يحبسوا من المشاكل تاعهم. parce que قداه من خطره يقولوا لي النساء مساكن تمسخروا بهم، ومن بعد يحكموهم chantage، ومن بعد يديروا لهم تصاور، ومن بعد يديروا حتى des vidéos، ومن بعد يولي يهددها: ودوك نعطي la vidéo لخوك، ودوك نعطي la vidéo لراجلك، ودوك نعطي la vidéo الاخر. ردوا بالكم يا نساء، ردوا بالكم. كانوا بزاف الناس يسبوني كي نهضر الهضرة هذه. انا نقول لكم دزوا معاهم، دزوا معاهم، سبوا ولا قعدوا، انا نهضر الحقيقه. خاطراش الانسان اللي يكون كيف اسمه يكون صح يحوس على كانش عامله في المحل نتاعو ولا منا، كيما قلت لكم يروح directement لهادو تاع l'emploi، عندهم الاف تاع les demandes. واذا ما كانش يروح كيف اسمه les journaux، يدير plaque publicitaire يحطها في الجرنان: ها هو العمل، ها هو جهه، هاي واش تعمل، ها les heures، ويحطهم. ارواحي لي privé. شوفي ديك الهضرة هذيك، شوفي ديك الهضرة هذيك يا الناس، باش تشوفوا يعني اللي راهي محتاجه تتصل بيا ال privé. يعني vraiment واش يا سيدي ال privé راح تعطيها تبيع الكوكايين الطفلة هذه ولا واش راح تعطي لها باش تجيك ال privé؟ علاه؟ يعني مانيش فاهم انا علاش. انا نقول لكم الحق، je vais proposer ça ان شاء الله للشرطة والدرك الوطني باش يتبعوا هاد les annonces هادو ويتبعوا باش يحكموا هاد الناس هادو la main dans le sac، la main dans le sac. لازمهم البوليسيات هما بعد كي يشوفوا باللي كاينه une annonce كيما هكذا يهزوا يشوفوا مع ال commissaire ويحلوا التحقيق، يفتحوا التحقيق ويبعثوا ويعيطوا للسيد هذا، يعيطوا له بالتليفون، قال تهضر مع الشرطية تقول له اني محتاجه نخدم، وين جهة نجيك؟ ويتبعوا القضية باش يحكموا الناس هذو ويروحوهم في الحبس، يضربوهم من 10 سنين وطلع باش يحبسوا. وزيدوا نساء، ردوا بالكم، الناس اللي تعيط للطاكسيات. Surtout les fraudes. ردوا بالكم، راكم قادرين يقتلوكم، قادرين يتعداو عليكم ويزيدوا يقتلوكم. ما تركبوش مع n'importe qui. انا نعرف ناس ما على باليش كيفاش عطاو لهم، لا كيف اسمو، باش يروحوا يسوقوا، يديروا واش يقولوا service taxi. الناس هادو c'est des repris de justice، ناس خرجوا من الحبس، des repris de justice، ودخلوا على اغتصاب. انا نقول لكم، انا نعرفهم الناس هادو، نعرف الاسم نتاعهم واللقب نتاعهم. انا بعد دخت كيفاش عطاو لهم هذا الشيء هذا، كيفاش عطاو لهم هذا الشيء هذا باش يروحوا يهزوا النساء مساكن على نيتهم. تعيط له: اخويا روح وصلني ل telle place، alors que السيد حكم الحبس على جال اغتصاب، واخرين على جال adultère، واخرين على جال منا ما توفرش فيهم الشروط نهائيا. انا je ne sais pas كيفاش الناس تخدم، والله je ne sais pas كيفاش الناس تخدم. Donc لازم نتوما تحذروا رواحكم يا النساء يا البنات، ردوا بالكم. وان شاء الله الادارة لازم حتى هي دير خدمتها، لازم الادارة دير خدمتها باش يعرفوا الناس هادو اللي قاعدين يتمسخروا sur les réseaux sociaux. وهما راهم، نقول لكم الحق، راهم الشرطة والدرك الوطني راهم في عقابها، mais قليل، mais قليل. لازمهم يزيدوا، ils vont bouger encore plus باش اللي ضربته يدو ما توجعو، اللي يحكموه كيما قال واحد يجبدوا les menottes يروحوا له في يديه، اروح لهنا اي يديوه la main dans le sac، كيما قال واحد يديوها لل procureur، خليه يعقبوا الحبس، يروح يضرب الصبه كيما قال واحد، يقعد تما خير. Voilà، à tout à l'heure. دوك نرجع لكم ان شاء الله في une autre vidéo. نقول لكم à tout à l'heure ان شاء الله. قيم ديال هنا.